أو يفهمها على غير وجهها. لهذا اخترت هذا الحديث لبعث الأمل وزرع الرجاء في قلوب الأمة المسلمة أن هناك من يجدد لهذه الأمة أمر دينها. السبب الثاني لاختيار هذا الموضوع هو الخلط والخبط الذي نراه عند كثيرين عندما يتحدثون عن تجديد الدين. ما المراد بالتجديد؟ هناك قوم يريدون أن يجددوا الدين كأنما يريدون أن يحدثوا طبعة جديدة منقحة من هذا الدين، كأنهم يريدون دينا جديدا غير الدين الذي دعا إليه محمد صلى الله عليه وسلم وطبقه خلفاؤه الراشدون من بعده وعرفه السلف الصالح لهذه الأمة. هؤلاء الذين سخر منهم